أول ما نبدأ، وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ أحسنت. فالمنطقة اللي أنا فيها ينبع، يوم سألتوني أمس، لها حق، وعمود أهلها جهينة، قبيلة عزيزة. قلت لي قصيدة طويلة وردوا علي والله شعار منها، منهم من قضى نحبه ومنهم موجود، أسأل الله أن يحيي حياة طيبة والسامعين. لكن بجيب منها ثمرتها، أطول معلم فيه ينبع اللي هو جبل رضوى، وقد غنوا فيه شعراء قدامى. فقلت يا جبل رضوى عليك البيض منا مثل لون البدر في نصف رمضان، مدها لجهينة هل السيف المحنة، من وريد الضد خطلان اليمانة، ربعة المعروف ومهار تعنى، بسعة الشدات ما فيهم جبانة، للمناويخ العظيمة يسر جنة، كم ثنو دون المواقفة كم ثنانة، يوم طح المبتلى والمودة، نفك ابن غنيم مع عدة سجانة، في زمان فات ويضا في زمننا وقفت بحيمان، والحاسد مهانة وهم رجال الدين من عصر المثنى، ومنهم اللي للرواية ترجمانة، نعم باللي ساكنك منا ومنا الكرم فيهم ومدموح خطانا، فالجهنا القيم هيل وبنا، والعقال الحيل تبرك، فالصيانة كانوا وما زالوا وكنا وحنا، العروبة في لغاهم في لغانا، من غير قصور في الباقي. إن شاء الله الله يبارك فيك ويستاهلون. الله يرضى يستاهلون. العديس ما في الإعداد يقولون أنت قلتها قصيدة الظاهر في واحد من الموجودين أو شيء. إيه المخيلة قصيدي فيه واجد، لكن خلنا نجيب قصيدته بعد كذلك. وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ أيضا ألوى عديس ابن محمد ابو شيبه العامري السبيعي الله يذكره بالخير ومن عندي، سوى فيه جمايل عده، واستوجب له منجوبه ومشيتها من ينبع، يقول يالله يا منشى السحاب الملاجيح، يا خالق المخلوق فلاق الاصباح فردا، صمد من جل وجيها المفاليح، للعافيه واهب وللرزق مناح، انك ثبتنا على هبه الريح بطاعتك لين حين قبض الارواح، انك ثبتنا على هبه الريح بطاعتك لين حين قبض الارواح، واللي بعدها في خفا خاف قفيح، فواح مثل العود الازرق اليفاح، ومن البراري خالطه مخضر الشيح، وريح الخزامه والبختري بالاسياح، قم ينديب الخير وقت الضحاضيح، قبل صلاه الصبح والشوف منباح، فوق اخت الانظار ان ممشى المساريح، ساعه ورد غطى على كل الاشباح، بصمه يمينك يا نديم مفاتيح، طبعه يدق السلف من دون مفتاح، أرسى من الأوتاد وأسرع من الريح، في وصح حر في سما نجد، سواح تصميم وجهه والقرى والمصابيح، نمر مدم الروس الأقذال، شباح تدراع عن شوف العيون المشافيع، عن كل هموم اليبرم الويل تنزاح، صنعة فخامة ما يبل بنس تصحيح، أنا شدنا للمسافات نطاح من سيف ينبع، سرح وانحر الضيح، ممشاك مشرق شمس والمزن طفاح، مر المدينة طلعت الشمس توضيح، الموطن اللي فيها الأرواح ترتاح، مر المدينة طلعت الشمس توضيح، الموطن اللي فيها الأرواح ترتاح، ومر القصيم الظهر والسر ما بيه، خل سوة البرق في العين لا خل العيون تبرح، الخط تبريح تراك يا المنعور، في وقت مرواح وقبل العصر وقمة صلاة التراويح، عنك الرياض انكف والخط منساح، واليفهقت القرشعة والتشاليح، 50 كيلو ثم تجي لو حترماح، اخذ اليمين ودرب عيد المشويح، يم الجدي والفيبي منك نزاح، واليوصل ترماح والقص جفريح، من دون قاصر فيها الارماح، بيضاء حارة بني عامر هل الفطر الفيح، واختص بيت عديس للكار مصباح، رد السلام وطوح الصوت تطويح، ومردود ابو ماجد هلا والعشا طاح، زحزوح من روس الرجال الزحازيح، دندول لبحور المهمات سباح، عز الخوي ريف البكار المصاليح، راعي هلا للضيف للكبشه ذباح، الضيف يرمي له مهيل المفاتيح، فعل مؤكد ما يبى شرح، شراح ومنظومتي مالي وراها مصاليح، هل محبة توصل كالشاباء، الامداح مرجح الميزان، بطيب ترجيح حرن مجرب، والمواجيب ملواح وذكر الحيا، والطيبين الطحاطيح، يبين لو دونه من البعد مشواح، ولا ضعيف الزن شين المناضيح، في مثل هالمثبور لا جاء ولا راح، وده وده والهقاوي مدبيح، لا شك طبع الناس غالب وفضاح، واختم كلامي بتهليل او تسبيح للوحد المعبود فلاق الاصبح. سلام ما شاء الله عليك، ما شاء الله، الله يجزاه يستاهلون من قصتك هذه نبيها منظومه وصوت المملوح ذا المملوح ذا حافظها ما شاء الله. لا امس بعد ابو عمر ما شاء الله تجلى بنا في قصائد باقي ثالثه الاثافي حمام يلي
مع سروح ابشر بس عاد اجيبها يلا. يقول حمام يلي معسر وحد بش نحت نحت يكفيني يا حه لا تجدد جروحي سمعت صوتك واشتعلبي وسرحت والدم في معلوق قلبي يفوحي مع طلبة المولى بصوتك تصبحت وتخالطت نبرات نوحك نوحي ونوحي سمعت صوتك واشتعلبي وفضحت بالهاجس اللي عادته ما يبوحي وليتك صفحة المعنة تصفحت والله لتعذر في زوايا اسطوحي ياما من صدوف الليالي تجرح توحي من الزلات ما تشن يوحي وياما جرحت من المذبذب وصفحت ازلها وارفع مقامي وروحي وياما بدت زلت محنك وسامح تعدها من تايهاتها المزوحي وياما وياما من غثاها توشح تضحك على العاقل وتضحك الفوحي دنيا تقلب كلها نحت في نحت لا صار ما فيها فيه من نصوحي فيها المخادع فوق واهل الشيم تحت يهضم فيها حق الحليم السموحي واخت مقسومي مع الخلق وافلحت وعالجت روحي من خلاياها بروحي افصح الراع العرف للاش ما فصحت وباللي سواتي ما ضيق الفسوحي اللاش قرب السحت ومجالسها سحت لو كان وجه في المجال الصبوحي وجهت للخالق عن الخلق سانحت الله ولا فزعت قصير الشبوحي سلام سالم غانم ما شاء الله ما شاء الله يعطيك العافيه ما شاء الله عافيك انت والسلام.